بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مع الشير لاج فاكتور discussion of u values لبعض الأشكال، وهنتمم بعد كده بإذن الله بإكزامبل 3-4 من كتاب بروفيسور سيجوي اللي هو ستيل ديزاين 5th edition. نفس الترتيب اللي هو tension failure by yielding والقوانين بتاعته، tension failure by fracture، قيم ال F yield وال F ultimate، الأشكال المختلفة والجداول الخاصة به. ده الجزء الخاص باللحام اللي احنا اتكلمنا عليه، وده الجزء الخاص بالمواصفات. آخر حاجة في الكومنتري اللي هو بيقول لك use the average length في أطوال اللحام. دلوقتي الأشكال 13 من كتاب بروفيسور سيجوي بيقول لك سيدي لو أنت عندك angle connected to plate for 2 or 3 holes فإن المعامل يو 60. هو بيفسر الكلام اللي هو موجودة في الجدول. الكلام اللي موجود في الجدول هنا بيقول لك أنت عندك حالتين، حالة اللي هي اليو 6/10 وحالة 8/10 إذا كانت عندك أحد الرجول بتاع الزاوية متصلة ببليت. فعندك حالتين، يا 8/10 إذا كان عندك في كل صف أزيد من 3 فما فوق، فاليو الفاكتور بتاعك بيساوي 8/10، وإذا كان 2 أو 3 يبقى الفاكتور بتاعك 6/10. فهو راسم بيقول لك أدي إيه؟ أدي الحالة، أدي يو 6/10 اللي هم 2-3، وهنا 4 فما فوق بيديك يو 8/10، دي معروفة. دلوقتي عندي دبليو 10 بيديك أمثلة بالنسبة للدبليو. بيقول لك لو عندك دبليو 10 في 19 واتعمل له بولت في الأبر فلانج واللور فلانج، وعندك 4 هنا و4 هنا، فإن اليو بتاعه 85. طب جاب منين قصة ال 85؟ نشوف مع بعض. لو دخلنا في الجدول اللي هو الدبليو 10 في 19 هنلاقي إن البي فلانج 4.02 اللي هو جدول 1-1، والأوفرول ديبث اللي هو 10.2. القانون بيقول لك إن احسب لي البي اف على الدي. فلو كان البي اف على الدي أكتر من تلتين يبقى اليو ب9/10، لو كان أقل من تلتين يبقى 85%. فالبي اف هنا 402 على 10/10 يديك 0.394 اقل من التلتين، وبالتالي اليو ب 85%. فين الموضوع الكلام ده في الجدول؟ اهو ادي الدبليو، بيقول لك الدبليو او الام او الاس او الاتش بي واخده بولتات فوق وبولتات تحت with 3 or more 3 او اكتر، وده القانون. فاذا كان البي فلانج اكبر من البي فلانج على الدي اكبر من تلتين او يساوي تلتين فان اليو ب9/10، واذا كانت البي فلانج على الدي اقل من تلتين فان اليو ب85%. نستعرض مع بعض الاشكال. ادي الزاويه اللي هي فيها 3 فولت، اليو فاليو ب6/10، واذا كان 4 فما فوق فان اليو ب8/10. موجوده في الجدول فين؟ موجوده في الجدول في هذا الجزء اللي هي اخر حاجتين اللي هم السنجل انجل. ادي اليو ب8/10 و6/10، وادي حاله الاربعه او زياده من فاستنس، او هنا 2 او 3. تمام. بالنسبه للدبليو لو كان البي فلانج على الدي، ومدينا مثال دبليو 10 في 19. الدبليو 10 في 19 هنا 4 فولت من فوق و4 فولت من تحت، البي فلانج 4.02 والدبس 10.2 لما بتخش على الجدول 1.1. لما تقسم الاثنين مع بعض يديك 0.394 اقل من تلتين، وبالتالي المعامل 85% زي ما اتكلمنا. وجاب هو بعد كده دبليو سيكشن، السيكشن 8 في 24. 8 في 24 هنلاقي ان الفلانج ويدث عريض 6.5 اكبر من اللي فات، والدبس الكاميرا شالو، وبالتالي الدبس 7.93. لو قسمت الاثنين دول على بعض هديك 82%، وبالتالي قيمه الفاليو اكبر من تلتين، فاليو بتساوي 9/10 اللي احنا كنا بنتكلم عليها، اللي هي الحاله دي والحاله دي 85 و9/10. بنكمل. لو انت عندك دبليو جي يعني التي سيكشن اللي جاي من قطعيه دبليو،
لو دخلت على الجدول بيقول لك احسب لي اليو بتاع دبليو تي 5 في 22 ونص. في الحاله دي بتحسب البي فلانش 802. الدبس كام؟ 5. طب ما انت لو قسمت الاثنين على بعض دول هتلاقوا اكبر من 1. ايه الحل؟ بترجع للاب بتاعه. ابوه مين؟ ابوه دبليو 10 في 45. لو دخلت على الاب اللي هو البيرنت شيب هتلاقي ان البريدث اوف ذا فلانج 802 اخو ده، والعمق المفروض ضعف التي سكشن، هتديني 10 و10 اديني 0.794. بما ان ال 0.794 اكبر من التلتين فاليو ب9 من 10. الحاله الاخيره اللي هي لو عندك 4 صفوف فاستنر وعندك دبليو شيب وبتعمل تثبيت في الويب اللي هي الحاله دي، فان اليو ب7 من 10 4 اور مور، وعندك في كل لاين دي 7 من 10 ومديك الشكل بتاعها. نخش على المساله. مساله 3 4 بيقول لك determine the effective net area for the tension member shown in figure 3 12. ابدالك زاويه 6 في 6 في نص، وخدنا الصوره بتاعه الشكل بتاعنا. الشكل بتاعنا اللي هو 2 اور مور. لو دخلت على الجدول 1/7 اللي هو بتاع 6 في 6 في نص، فهنجيب الاكس بار اهو، نجيب الجدول 6 في 6 في نص، ادي الواي بار بتاعنا 1.67 اللي هو هيبقى اكس بار المسافه العموديه على اتجاه كونكشن. الفورس بتاعتنا ماشيه في الدايركشن كده، يبقى الاكس بار 1.67. طيب دلوقتي احنا في حاله بولت، وعندي الاثنين مسامير اللي هي البولتات، بيقول لك كل بولت 5 تتمان، بتزود عليه التمن بتاعنا اللي هو بتاع التثقيب يديك 6 على 8. عشان تحسب النت بنقول سميشن بتاع الدايمترز مضروب في التي. عندنا 2 مسمار كل واحد فيهم 6 تمان في التخانه بتاعت الرجل اللي هي نص، هيديني 6 على 8. يبقى ده احنا كده جهزنا الديدكشن اللي هيتخصم من الاريا جروس. الخطوه اللي بعد كده المعامل اليو بنحسبه اللي احنا هنرجع نضربه في الاريا نت. طيب المعامل اليو 1 ناقص اكس بار. اكس بار هي 1.67 على ال اللي هي طول الرباط عندك من اول مسمار لغايه اخر مسمار كام؟ 6 بوصه. يبقى في الحاله دي بتقول 167 على ال6 ديك 0.7216. احنا كنا حاسبين السميشن بتاع الدايمتر في الثيكنس انه 6 تمان. عندي الاريا جروس 5.77 اخصم منها اقطار المسامير السميشن مضروب في التخانه اللي هو 6 تمان يديني 5.02. وصلت للنت اضربه في المعامل اليو اللي هو 0.71217 يديني 3623. طب لو نفس المساله اللي هي 6 في 6 ونص وعمل لها، بيقول لك if the tension member in example 3 4 is welded determine the effective area. الeffective area كانت كام المره اللي فاتت؟ الeffective area في المره اللي فاتت كانت 3.623. ايه فايده اللحام دلوقتي؟ فايده اللحام نفس المعامل اللي هو 1.67 مقسوما على الافريج. هنا عندي 5 ونص و5 ونص، الافريج بتاعهم 5 ونص، هديك 0.696. بس زي ما اتفقنا ان الاريا نت هتساوي الاريا جروس، ما فيش مسامير، وبالتالي يبقى عندي كانت الاريا جروس من الجدول 5.77 هتساوي الاريا نت، هتتضرب في اليو المعامل الخاص باللحام اللي هو 0.696 هديني 402. يبقى اذا استعمال اللحام زود لي الاريا نت. الاريا افكتيف دي اصبحت اريا جروس في اليو، اصبحت دي اريا افكتيف. يبقى الاريا افكتيف هنا هنصلح بس الاريا افكتيف بتساوي الاريا نت اللي هي بتساوي الاريا جروس في اليو.
577 هديني 4.02، يبقى استعمال اللحام زود لي قيمه الاريا افكتيف، وبالتالي التنسايل ديزاين الخاص بالفراكشر زاد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.